لا لا ما تقلقوش، مش هتكلم عن الزمالك تاني خلاص. احنا باركنا لهم، وعشان كل الجماهير التانية ما تتضايقش بقى، اللي بتشجع بيراميدز واللي بتشجع الاهلي ما تقعدش تقول لك انت يا عم قاعد هتقعد تطبل للزمالك بس. لا لا خالص، انا طالع النهارده اتكلم عن حاجه مختلفه. طالع اتكلم، مش بتكلم عن ماتش، هتكلم عن موضوع يعني ايه، في جدل، في كلام كتير بقاله داير بقاله اسبوعين، سواء في الكافيهات بقى، في القهاوي ما بيننا ما بين الصحاب، حتى في السوشيال ميديا والتلفزيون يعني وفي كل حته. ويعني ما فيش حد الفتره دي كلها ما بيتكلمش عليه بقى لنا اسبوعين. حد يقول طب يا عم ايه اللي هيحصل، طب تفتكر ايه اللي هيجرى، طب تفتكر يعني لو جابوا ده هيبقى تمام، لو جابوا ده هيبقى تمام. وهنا انا بتكلم عن مشكله ريال مدريد. ريال مدريد طالعه زي ما احنا عارفين، واللي متابع الدوري الاسباني طالع موسم صفري. والكلام هنا الصراحه ان هو الكلام ده بقاله سنتين، يعني احنا بنتكلم في الواقع ان احنا بقالنا سنتين على الكلام ده. طالع موسم صفري، وبالاخص انا بتكلم عن بطولتين وهم الاهم بطولتين بالنسبه لريال مدريد، وهي تشامبيونز ليج، واللي هو اصلا يعتبر فيه بابا الشغلانه 15 بطوله. اقرب منافس ليه اللي هو اي سي ميلان بسبع بطولات، فهو كده كده بابا الشغلانه. والدوري الاسباني اللي هو برضو اهم تاني بطوله بالنسبه له محليه. آه، بالنسبه لريال مدريد مش مستني ان حد كنادي، هو مش محتاج يثبت نفسه زي ما كنت لسه بتكلم. هو بابا الشغلانه في تشامبيونز ليج، كسر الارقام، فرق 8 بطولات ما بينه وما بين اقرب حد ليه. وحتى في الدوري الاسباني برضو كاسر الارقام، باعت تقريبا حوالي مش عارف 7 او 8 بطولات ما بينه وما بين برشلونه. فهو كده كده عنده الافضليه في كل حاجه. بس انا بتكلم عن مشكله جدليه حاصله، مشكله حاصله بقالها سنتين، ان ما ينفعش ريال مدريد تقعد لمده سنتين او اكتر من سنتين بلا ابطال، بلا كؤوس او بلا بطولات او بلا اي حاجه. فهنا في مشكله كبيره، والناس كلها بتتكلم طب ايه المشكله، طب ايه الحل. خلينا نتكلم من وجهه نظر انا، واقول لكم وجهه نظري في الموضوع، وجهه نظري انا شايف ريال مدريد ايه مشكلتها بالظبط. خلينا اصنف المشكله على كذا جزء. اول جزء بالنسبه لي والناس بتتكلم فيه برضو، يعني انا هقول لكم اللي بيتقال عامه في السوشيال ميديا وفي كل حاجه. اول مشكله بالنسبه لي وهي مشكله اللعيبه الكتيره، النجوم الكتير، التو ماتش تالنتس اللي في الفريق. فكره ان انت عندك في خط الهجوم عندك كيليان امبابي، عندك فينيسيوس جونيور، عندك رودريجو حتى لما يرجع من الاصابه، عندك اردا جولير، عندك بيلينجهام، عندك ابراهيم دياز، عندك جونزالو جارسيا المهاجم الشاب، عندك اندريك اللي هيرجع من الاعاره. عندك لعيبه كتيره جدا جدا جدا، تتكلم في على الاقل عندك 5 6 سوبر ستار في التلت بس الهجوم بتاع ريال مدريد. وده دايما كان بيسبب مشكله بالذات لفريق ريال مدريد. فكره الجالاكتيكوس الثاني اللي هي الحقبه الثانيه اللي حصلت مع فلورنتينو بيريز اللي جاب فيها النجوم دي، نفس اللي حصل برضو في الجالاكتيكوس القديم ايام زيدان لو فاكرينه، بيكام والناس دي كلها، برضو حصل نفس المشكله. فدي اول نقطه بالنسبه لي عامله مشكله، ونقطه الناس كلها بتتكلم فيها اللي هي التو ماتش تالنتس، النجوم الكتير في الفريق. تاني مشكله موجوده بالنسبه لي وهي فكره المدرب. فين المدرب اللي يقدر يتعامل مع كمية النجوم دي، سواء مع كيليان امبابي اللي شايف نفسه بيخرج وبتاع والكلام ده كله مش فارق له الدنيا، سواء فينيسيوس جونيور اللي عنده مشاكل كتيرة جدا وكبيرة جدا دلوقتي مع كل جمهور العالم. كل ماتش ريال مدريد بتلعب هتلاقي كل جمهور الخصم دايما بيزوم على فينيسيوس جونيور. وده من وجهة نظري مشكلتين. اول مشكلة، خلينا نصنف مشكله فينيسيوس جونيور سريعا. فينيسيوس جونيور مشكلته حاجتين. اول مشكله وهو اللي هو حط نفسه فيها، هو اللي عمل عداوه اوليه، يعني مش اوليه، هو عمل عداوه في لعيبه كتيره بتطنش، ما ياما لعيبه جمهور زم عليها، وياما لعيبه اتشتمت وبس ما كانتش توصل للدرجه دي. طبعا مش مشكله ما كانتش توصل للدرجه دي زي ما حصلت مع فينيسيوس جونيور، بس في لعيبه كتيره بذكائها وبتاع بتعدي عشان خاطر فينيسيوس جونيور هو حط نفسه، يعني اقول من كتر الضغط اللي عليه هو ما قدرش يستحمله، فحط نفسه ان هو بقى بيتنافس مع الجمهور، بقى ند بالند مع الجمهور، بقى بيشوح الجمهور بقى بتاع. فخلاص، فالجمهور من الاخر اي جمهور دلوقتي حطه في دماغه. فبنتكلم مع ان هو ان لازم المدرب يعرف يتعامل مع كيليان امبابي، مع فينيسيوس جونيور، مع رودريجو ان هو ازاي يوظفه. فكره ان رودريجو اصلا المركز بتاعه يا جماعه المركز بتاعه ليفت وينج، المركز بتاع فينيسيوس جونيور. فكره ان هو قابل وبيلعب رايت وينج وراضي والكلام ده، ده ترجع للعيب، بس هو من جواه اكيد هو عايز. هو رودريجو يا جدعان كارثه، لعيب جامد جدا، يمكن بالنسبه لي احسن من فينيسيوس جونيور كمان. فعال جدا على الجون.
فهو طبعا هو بقى عايز يلعب برضه هو كمان ناحيه الشمال، ففكره ان المدرب يتعامل مع مبابي مع فينيسيوس مع رودريجو مع نجوميه بلينجهام مع ابراهيم دياز اللي كل شويه يتالق مع كده لا مستواه ينزل، مع اردا جولير اللعيب الصاعد اللي هيبقى حلو، مع جونزالو اللي شفناه مهاجم بروميسنج جدا الصراحه، وانا شايفه هيكسر الدنيا مع المنتخب ومع ريال مدريد في قدام، واندريك نفس القصه. ففين المدرب اللي يقدر يتعامل مع الكلام ده كله؟ هي دي برضو النقطه. فكره تشابي الونسو، انا كنت اتكلمت قبل كده عن موضوع تشابي الونسو. تشابي الونسو مدرب يعني كويس جدا، مدرب حلو عنده فكر، بس هي مشكله تشابي الونسو ان هو مش هيقدر يكنترول كميه النجوم دي، لكن هو كمدرب هو مدرب جامد جدا. يعني هو راح تشيلسي، انا بقول لكم هيبهدل الدنيا في الدوري الانجليزي، وهيكسر وهيعمل شغل اللي جامد جدا جدا، لان تشابي الونسو مدرب الماتيريال بتاعته نظيفه جدا وعاليه جدا. بس هي المشكله بالنسبه له كانت في قصه اداره النجوم، فدي كانت مشكله المدرب تشابي الونسو. نفس القصه مع اربيلو، نفس القصه، بس تشابي الونسو اعلى طبعا بالنسبه لي من اربيلو. اربيلو يعني مش قد كده قوي، هو حلو بس مش هيقدر يعني يتعامل مع كل ده. تالت مشكله بالنسبه لي برضو في ريال مدريد، وهي قلوب الدفاع في المطلق، مش قلوب الدفاع لا الدفاع كله. كميه اصابات اللي في الدفاع مش طبيعيه، كميه الاصابات مع الاعمار العاليه مش طبيعيه. فكره ان كارفاخال خلاص، هو كارفاخال خلاص يعني اخر ماتش الماتش اللي جاي ده ومش هيلعب تاني خلاص، يبقى مشي من ريال مدريد. بس فكره عامه انه كان وجود كارفاخال كبير في السن مع اصابات كتيره، فكره ايدير ميليتاو اللي جاله بتاع 2 رباط صليبي لحد دلوقتي، كل ما يرجع يلعب ماتش او ماتشين يحصل له اصابه، وهو ده اللعيب اللي كانت ريال مدريد اصلا من الاول معتمد عليه. وهو على فكره ايدير ميليتاو لعيب جامد جدا، بس هو للاسف يعني الاصابات اللي مبهدله الدنيا معاه فمش موجود. انتوني ريديجر اللي خلاص كفايه كده عليه، بقى له اكتر من سنتين كفايه كده عليه، لعيب كويس وجرينتا وبتاع، بس خلاص كفايه كده عليه، كبر برده في السن بتاع 34 سنه ولا 33 سنه. يقدر يلعب بس ما يبقاش اساسي، ممكن يبقى دكه، ممكن يروح فرقه تانية. كفايه كده عليه في ريال مدريد، لان هو خلاص يعني الموضوع بقى صعب جدا الصراحه. خلينا نتكلم برده من على الباك ليفت اللي ورا. عندك فيرلاند مندي المصاب طول الاعوام، انا حرفيا انا فيرلاند مندي مثلا بيصاب برجع اتفرج عليه بعد سنتين ببقى فاكر ان هو اصلا مشي من الفرقه، برجع الاقيه موجود تاني في الفرقه. فلا فيرلاند مندي اصلا من اللعيبه اللي خلاص كده يعني ما كفايه عليه اصابات يعني. برضو فران جارسيا الزمبلك اللي عندهم باك ليفت ده مجتهد وكل حاجه، بس مش بروفايل ريال مدريد الصراحه يا جماعه. ولا فران جارسيا ولا فيرلاند مندي ولا انتوني روديجر، ولا يعني شايفين كميه اللخبطه اللي في قلب الدفاع. فدي تالت مشكله. طب خلينا نتكلم ايه اللي هيحصل او ايه اللي هيجرى ومين اللي هيقدر يتعامل. دلوقتي الكلام ان خلاص مورينيو مع ريال مدريد رسمي، مع ريال مدريد لمده 3 سنين. طب مورينيو رجوعه ده، هل يا ترى دي حاجه يعني هل يا ترى دي حاجه كويسه هتفيد الفرقه، ولا ده هيجي عليها بالسالب؟ طبعا انتوا عارفين ان مورينيو درب ريال مدريد قبل كده، فدي تاني حقبه لجوزيه مورينيو مع ريال مدريد. لو تاخدوا رايي انا الشخصي، لو رايي الشخصي طبعا انا احب اسمع رايكم في الكومنتس في اي حاجه بتكلم فيها، طبعا قولوا رايكم براحتكم. لو تاخدوا رايي انا الشخصي في الموضوع بتاع مورينيو، لا انا مش مع مورينيو. حتى انا بقول اهو كلامي وانا واثق من كلامي وقد كلامي، حتى لو مورينيو جه كسر الدنيا مع ريال مدريد انا مش مع مورينيو لسبب. مورينيو اول حاجه، اهم مشكله بالنسبه لي هتواجه مورينيو مع الفريق ان مورينيو عصبي جدا. مورينيو عصبي وقليل الادب. طبعا الفرقه دي محتاجه واحد قليل ادب معاها، بس ما يبقاش عصبي، ما يبقاش متنشن اللعب نفسه، ما يبقاش متنشن الماتش. لو خدتوا بالكم مورينيو في السنين اللي فاتت سواء مع بنفيكا مع كل الفرق في تركيا حتى لما راح درب، كل الفرق اللي راح درب معاها، لا مورينيو كان بيتنشن الدنيا وبيتخانق في الملعب وبيطرد كتير جدا من ايام ريال مدريد. بس الدنيا كانت طبعا كل ما كبر طبعا وبعد فالموضوع كان اصعب بالنسبه له. لا بيعمل تنشنه جامده جدا في الملعب. هو حلو وهيقدر يسيطر على الغرفه، هيقدر ممكن يسيطر بنسبه كبيره على غرفه الملابس جوه وعلى النجوم دي، بس هيبقى مشكله كبيره جدا في الملعب. هيبقى متنشن الملعب زياده عن اللزوم، وهيبقى اصلا اللعيبه اصلا خلقه مع متعصبه ومتنشنه وبتاع ومحتاجه اللي يهديهم زي يورجن كلوب ولا بتاع، ولا حد يقدر يكنترول العصبيه والغضب بتاعهم. لا مورينيو هيرفع ما شاء الله مؤشر العصبيه ده انت تضربه الضعف ولا حاجه. فانا من وجهه نظري مورينيو فيها وعليها، بس انا لو تاخدوا رايي الشخصي انا رايي لا مورينيو مش هيبقى احسن حاجه، مش بروفايل ريال مدريد دلوقتي
في الفتره دي. طب ايه اللي يقدر يظبط مع ريال مدريد في الفتره دي؟ بالنسبه لي كان يورجن كلوب، ده نمبر 1 بالنسبه لي. هيقدر يتعامل مع كل التالنتس دي، مع ان يورجن كلوب هو اتعامل مع كميه النجوم، بس يورجن كلوب من نوع المدربين اللي بيحبوا يطلعوا من تحت لفوق، ما بيحبوش ياخدوا فرقه سوبر ستارز كلهم عيال كلها لعيبه ما حصلتش وكلها شايفه نفسهم. لا، هو بيحب يطلع من لعيب، بيحب هو اللي يجيب اللعيبه من هم لسه مش معروفين قوي، زي ما كان جاب صلاح، وزي ما كان جاب ساديو ماني، وزي ما كان فان دايك، وزي ما كان جاب الناس دي كلها وقدر يطلع بيهم، وصل بيهم. فهو يورجن كلوب من البروفايل اللي بيحب كده، بس كان لحد ما كان يقدر يتعامل مع ريال مدريد الصراحه. طب خلينا نتكلم في نقطه، ده اللي بيدور عامه في السوشيال ميديا، وده اللي بيدور المشاكل اللي انا قلت لكم عليها. طب لو تاخدوا رايي انا الشخصي بقى، انا ليا رأي تاني مختلف تماما عن كل الكلام ده. ايه هو؟ وهو ريال مدريد مفتقد اللعيب رقم 8. اللعيب رقم ايه؟ 8. هو مين اللعيب رقم 8؟ توني كروز. ابسط مثال بجد. حد فاكر هو ريال مدريد وقعت امتى؟ هي ريال مدريد على فكره، يعني يعني مع احترامي لكل النجوم، مع احترامي للعمالقه اللي جم، هي ولا ريال مدريد وقعت بسبب جاريث بيل، ولا ريال مدريد وقع بسبب كريم بنزيما، ولا ريال مدريد وقع بسبب كريستيانو رونالدو حتى. يعني كل ده اتعوضه. ولا حتى ريال مدريد وقع بسبب لوكا مودريتش العظيم طبعا. لا، كل ده اتعوض. ولا حتى بسبب كازيميرو، ولا كل الكلام ده كله، كل ده عرفوا يتعوض. اول ما توني كروز اعتزل، ريال مدريد يا باشا هوب خد غطس نازل. نازل. لا، توني كروز رقم 8 بالذات، مش اي لاعب رقم 8 بالذات، توني كروز. توني كروز ساب فراغ كبير جدا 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 في ريال مدريد، وهو اللعيب، القطعه البازل اللي وقع، القطعه اللي ناقصه في الفريق. حد لو تفتكروا كده، حد يقدر يقول لي هو توني كروز كان ايه دوره في الملعب؟ يعني فكرتوا؟ انا اقول لكم، انا ممكن اشارككم رايي، يعني نجتهد مع بعض واشارككم رايي. توني كروز كان لاعب رقم 8، اللعيب اللي بيبني عليه الفرقه كلها، اللعيب اول واحد بيلمس الكوره، واول واحد بيبني الهجمه من ورا. يعني هو اللعيب اللي اصلا بيطلع بالكوره. كان ملك التحكم في الريتم، كان عارف امتى يعلي الريتم، عارف امتى يهدي الريتم، عارف امتى يستحوذ على الكوره اكتر وقت ممكن، عارف امتى يكسر خطوط الدفاع. يعني ببساطه كان بيبسط الدنيا جدا. حتى في بني الهجمه، كان اللعيب اللي بيقدر يسقط ما بين قلوب الدفاع علشان يستلم من اول كوره يقدر يستلمها من حارس المرمى. كان بيسقط ما بين قلب الدفاع، يطلع ينزل تحت، يستلم الكوره مثلا من كورتوا، ويطلع ويبني الهجمه ويلعب دايما لقدام. سواء بقى بيطلع يلعب لقدام بيكسر بقى الخطوط اللي معموله، يقدر يعمل عنده مميزات كتيره جدا. توني كروز مش موجود عند اي لعيب. بيقدر يعمل كرات الطوليه، بيقدر. هو مهاري، هو يعني عنده دايما حته ازاي مهاره ان هو يطلع بالكره قدام، سواء بيعمل كرات الطوليه، سواء بيعمل كرات القطريه برضو، سواء بيعمل كرات بيكسر بيها خطوط قلب الدفاع، او كرات اللي هي بتضرب اي خط، سواء خط ما بين خط النص وخط الدفاع. فهو كان مميز جدا في الحته دي، وبيعرف ازاي يتعامل مع الضغط. يعني توني كروز لما كان بيتضغط عليه كان ذكي جدا، ذكي جدا. ازاي؟ مش مهاري بقى ولا الكلام ده، لا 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 خالص. كان ذكي جدا. كان بيهرب من الضغط ده عن طريق كذا حاجه. كان بيهرب من الضغط ده عن طريق اول لمسه، اللي هو فيرست تاتش اللي بيعملها على طول. كان بيهرب من الضغط ده عن طريق زاويه جسمه تجاه الكوره. كان ازاي بيقدر بذكائه بزاويه جسمه يخلي يقدر يطلع من الهجمه. كان بيعمل كده بان هو ازاي عنده سرعه اتخاذ القرار، بذكائه على فكره. ان الكرة بتجي له عنده سرعه اتخاذ القرار، هو خلاص هو عامل سكان للملعب وعارف الكرة دي هتروح لفين. حد يقول لي دلوقتي يا عم انت جاي تكلمني عن توني كروز، اقول له معلش اصل انا الموضوع بس خدني الكلام، خدني شويه وبتاع. بس صراحه توني كروز يعني يتعمل له يعني اكتر من ارتكل ولا اكتر من حلقه عليه مرتاح. توني كروز لعيب بالنسبه لي يعني من الاخر كده هو قائد الاوركسترا بتاع اي حاجه. يعني فاهمين الحته اللي هي الكنترول، الريموت كنترول بتاع الملعب. فتوني كروز ده حاجه مهمه جدا. طب خلينا طيب نتكلم ونشوف. طب جوزيه مورينيو ممكن يعمل صفقه ايه؟ طب ريال مدريد محتاجه تدعيمات ايه؟ سواء خروج، دخول، الكلام ده كله. خلينا نتكلم مبدئيا على الدخول
بعد كده نبدا نتكلم نخرج مين. انا هتكلم بالنسبه لي اللعيب البروفايل. انا هقول لكم اللي مطروح في السوق، هقول لكم الافكار بتقول ايه، هقول لكم انا شايف مين اللعيبه المتاحه من وجهه نظري الشخصيه، اللعيبه المتاحه اللي قريبه من بروفايل توني كروز وتنفع مع ريال مدريد وتنفع مع منظومه ريال مدريد في المطلق. اول لعيب بالنسبه لي هقول لكم ارائي، بعد كده هقول لكم احسن واحد بالنسبه لي مين. اول لعيب بالنسبه لي هو رودري بتاع مانشستر سيتي. رودري عنده ميزه كويسه جدا ان هو اسباني الجنسيه، فكده كده بالنسبه له الموضوع ميزه، هو كده كده كان عايز يلعب في مدريد. مش كبير قوي، هو 30 سنه فيقدر يدي لسه 3 4 سنين. شرط الجزائي هيخلص السنه الجايه 2027، فيقدر ريال مدريد يقدر يخطفه ب 60 70 مليون دلوقتي، فريال مدريد تقدر تخلص فيه. تاني لعيب والناس مش واخده بالها منها برناردو سيلفا برضه بتاع مانشستر سيتي. برناردو سيلفا خلاص ماشي الموسم ده، خلاص يعني اخر ماتش الماتش الجاي مش هيبقى موجود تاني، فخلاص هيبقى لعيب حر، فريال مدريد تقدر تخلص فيه ومجرد بس يبقى تكلفتها بقى ايه العقد والتفاصيل الداخليه، بس مش هتدفع فيه مبالغ كبيره مانشستر سيتي ولا حاجه. مشكله بس برناردو سيلفا هي حاجه واحده بالنسبه لي، ان هو كبير في السن يعني كده، بتاع 32 سنه تقريبا، ف 32 سنه ده يقعده ماكسيمم يلعب سنتين ثلاثه. لو انا عايز ابني فرقه ما يبقاش اعمار سن كبير قوي، فماكسيمم برناردو سيلفا يقعد سنتين ثلاثه، فما اعرفش هل يا ترى فلورنتينو بيريز فكره ان هو يجيب لعيب يقعد عنده سنتين ثلاثه، مش عارف هيعملها ولا لا، بس دي فكره انا جت في بالي. في لاعبين تانيين مش الناس كلها تعرفها، بس لاعبين يعني خلينا نقول يعني مميزين، بروفايل من ناحيه توني كروس شبهه شويه. اول واحد انخرو ستيلر بتاع شتوتجارت، لعيب 25 سنه، بتتكلم قيمته السوقيه تتراوح ما بين حوالي 60 ل 70 مليون، فريال مدريد برضه تقدر تخلص فيه. ميزه انخرو ستيلر ايه؟ بروفايل قريب شويه من توني كروز، الماني برضه الجنسيه، فعنده نفس العقليه، عنده نفس البروفايل تقريبا بنسبه كبيره جدا، يقدر يعمل الكرات العرضيه الكرات الطوليه باصص كتير، دقه التمرير عنده عاليه جدا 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 على فكره، ويقدر يلعب تحت ضغط كتير، شفناه في كذا ماتش قبل كده، فبرضه ده اوبشن مطروح. اخر اوبشن مطروح وهو اللعيب اللي اسمه كان اسمه ايه، هويلمند اللي هو بتاع سبورتنج لشبونه، لعيب برضو صغير في السن، بتتكلم في حوالي 27 سنه، قيمته السوقيه برضو بتتكلم في حوالي تقريبا كان نفس القيمه السوقيه 50 60 مليون، 50 60 مليون تقريبا، فده برضو اوبشن كويس جدا. مطروح بيلعب برضو في سبورتنج لشبونه، برضو دوري مش وحش، دوري كويس جدا. هي الفكره كلها ان هو ما جربش في دوريات تقيله، بس هو لعيب يعني واعي، فلعيب كويس جدا، يقدر يلعب برضه في مركز. هو مشكله هويلمن ده ان هو ميال اكتر لطريقه لعبه تشاوميني اللي هو اللعيب الدستروير شويه، بس هو عنده برضه مميزات ان هو بيعرف يلعب تحت الضغط، بيبقى عنده دقه التمرير برضه عاليه، بيعرف يعمل كورات عرضيه، كور قصدي طوليه، وكور برضه اللي هي القطريه والحاجات دي كله، يقدر يعمل كل الكلام ده كله، فبرضه ده اوبشن برضه متاح. لو تاخدوا رايي انا الشخصي، لو انا هخطف، لو انا اللي رايح اخطف لعيب، انا هخطف واحد من الاثنين، يا رودري يا انخلو ستيلر ده، وانخلو ستيلر ده جامد جدا. انا بالنسبه لي يا ده يا ده، والاثنين سعرهم في المتناول، فهو مش بعيده الصراحه. اخر حاجه بقى حابب اتكلم فيها وهي الصفقه الثانيه اللي ممكن ريال مدريد تعملها من ناحيه الصفقات الداخله، وصفقه قلوب الدفاع. زي ما كنت بكلمكم في اول الفيديو ان ريال مدريد من مشاكله حته قدر من يتولى الاصابات الكتيره، روديجر كبر في السن وبقى خلاص بقى غشيم جدا، الابا اللي خلاص كده كده ماشي في اخر الموسم، بس كان كارثه بالنسبه لريال مدريد، ما اعرفش ريال مدريد كانت بتفكر فيه كل السنين ده، في كل السنين دي. برضو فكره اسينسيو برضو بيحصل له اصابات، مع ان هو عصبي جدا جدا اسينسيو برضو عنده حته اللي هو التنشنه الزياده، عايز يقلد كاركتر بتاع بروفايل بتاع سيرخيو راموس بس بغباء. يعني سيرخيو راموس كان عربجي، بس كان ذكي في نفس الوقت، يعني هو كان غبي وذكي، بيعرف ساعات كان بيعرف يساسكا وساعات كان بيبقى غبي، بس انا حاسس ان اسينسيو ما شاء الله، اسينسيو ده يعني دماغه ضربه في البطيخ. عندنا هويسن اللعيب الواعد الصراحه، لعيب حلو جدا وبروميسنج جدا بالنسبه لريال مدريد، فلو ريال مدريد بتفكر في لعيب، هتبقى بتفكر في لعيب تجيبه، اول حاجه بتفكر في لعيب تجيبه جنب هويسن، تجيبه جنب هويسن. ليه بتجيبه جنب هويسن؟ لان خلاص هويسن ده اللعيب اللي هم هيعتمدوا عليه، او تجيبه جنب ميليتاو وهويسن بديل ليهم واسينسيو بديل ليهم، يعني هويسن واسينسيو بديل للمدافع اللي هيجيبوه مع ميليتاو، لو ميليتاو اتصاب هينزل بهويسن والمدافع ده، ويبقى بدلهم اسينسيو بديل ليهم لحد ما ميليتاو ربنا يشفيه ويرجع تاني من الاصابه ولا بتاع.
طب اللعيبه اللي مطروحه مين برضو اللي جم في بالي؟ هم اربع لعيبه برضو. اول لعيب، اللعيب اللي هو شلوتنبرج. نيكو شلوتنبرج ده بتاع دورتموند. لعيب قلب دفاع، عنده شرط جزائي بيتراوح من حوالي 50 ل 60 مليون برضو. لعيب صغير في السن، عنده حوالي تقريبا 26 سنه تقريبا، 26 سنه. نيكو شلوتنبرج 26 سنه. لعيب كويس جدا على فكره. الكرات الرأسيه بيجيب اجوان كتيره جدا، جايب بتاع اربع او خمس اجوان في الموسم مع مع دورتموند. فبيتميز قوي بالكرات الرأسيه بالذات في الكورنرات والكور الثابته. فنيكولو شيتربيك بروفايل حلو جدا، يقدر يلعب واشول، فيقدر يلعب ناحيه النص يعني قلب الدفاع اتجاه اللي هو الشمال. فده برضو مطروح فكره كويسه جدا. تاني فكره برضو فكره باستوني، اللعيب بتاع انتر ميلان. نفس الفكره بالظبط بتاع شوتربيرج، نفس البروفايل بالملي ونفس القيمه السوقيه برضو، وبرضو اشول برضو، وسنه متشابه حوالي 27 سنه. فالاثنين دول شبه بعض جدا، البروفايل بتاعهم شبه بعض جدا. الاثنين التانيين بقى، في طبعا لعيبه كتيره جدا، بس الاثنين التانيين اللي ممكن انتوا يعني يعني ايه تبقوا لكم راي مختلف فيه، وهو بس انا شايفهم برضو يعني هيليقوا مع ريال مدريد. هو جافارديول بتاع مانشستر سيتي، وروبن دياز بتاع مانشستر سيتي. الاثنين دول يخطف واحد فيهم، ريال مدريد تخطف واحد فيهم. الاثنين دول حلوين جدا. روبن دياز ميزته، هو عيبه ان هو 29 سنه، فلو ريال مدريد بتشتريه هتشتريه بتاع خمس سنين حلوين يعني، مش وحشين جدا، خمس سنين حلوين جدا. فهو بطيء سيكا، بطيء الصراحه في الكور، يعني لو اتعمل عليه هجمه مرتده يبقى بطيء. بس هو لعيب تقيل، لعيب بروفايل تقيل شبه فان دايك شويه في طريقه لعبه. فهو بروفايل حلو جدا، مسمار في قلب الدفاع، هيبقى جامد جدا على فكره. كلهم على فكره نفس القيمه السوقيه اللي هي بتتكلم من 50 مليون لحد 70 مليون كلهم، الاربعه اللي بتكلم عليهم. وجافارديول نفس القصه، اشول برضو لعيب سريع. جافارديول ميزته، هو جافارديول وباستوني ميزتهم ان هم يقدروا يلعبوا قلب دفاع ويقدروا يلعبوا ليفت باك. فلو حصل اصابه في الليفت باك، او لا قدر الله الليفت باك طلع مخيش زي كاريراس ولا حاجه خيش ولا بتاع، فتقدر تستغل جافارديول تلعب بيه باك ليفت، او تقدر تستغل روبن دياش نفس القصه تلعب بيه باك ليفت. فدول اللعيبه الاربعه اللي تقريبا في الفكره. طبعا صليبه خلاص الفكره انتهت للاسف، بسبب ان خلاص كان جدد عقده وبتاع هو وجابرييل والكلام ده، فكله فصعب قوي كمان تخطف من ارسنال. وارسنال بتبني للمستقبل، بتبني لثلاث اربع خمس ست سنين قدام. ف يعني صعب قوي ان انت تخطف لعيبه ارسنال. فهنتكلم في الاربعه دول اللي انا شايفهم من وجهه نظري تقدر ريال مدريد تتعامل معاهم. ولو تسالوني انا من وجهه نظري الشخصيه ايه اللعيب اللي انا ارشحه وبشده لريال مدريد، فانا من وجهه نظري واحد من الاثنين مع الهومش تاني. يا جافارديول الصراحه، لان هو عنده كذا ميزه، ميزه هجوميه وميزه دفاعيه. وبالنسبه لي ممكن يكون شلوتربرج. الاثنين دول جامدين قوي الصراحه. بالنسبه لي انا لو بالراي الشخصي هم الاثنين دول احسنهم. خلينا بقى نتكلم عن اللعيبه. خلاص انا كده قلت ممكن ريال مدريد تخلص فيهم في الدفاع، وريال مدريد ممكن تخلص فيهم في نص الملعب. تعال نتكلم ايه اللعيبه اللي لازم تطلع من الفريق، لازم تطلع من الفريق. خلينا نبدا من ورا. كارفاخال خلاص سلم نمر يا باشا، الموسم ده خلاص نهايته. الابا نفس القصه، سلم نمر نهايته. انا بقى بالنسبه لي لازم يطلعوا، لازم يمشوا مندي، لازم يمشوا فران جارسيا، لازم يمشوا روديجر. احنا بنتكلم في خمسه اهو، مندي وكاريراس، لا مندي وجارسيا و... والابا. ومع الابا ماشي، مندي وجارسيا وروديجر، الثلاثه دول لازم يمشوا. كارفاخال كده كده ماشي وألابا كده كده ماشي. لازم يمشوا يطلعوا، لازم يمشوا ابراهيم دياز. من وجهة نظري خلاص كفايه كده على ابراهيم دياز، كفايه على ابراهيم دياز. لازم يطلعوا اعاره. رايي الشخصي، هو في كلام ان كامافينجا هيتباع بسبب ان هو ملوش مكان وعايز يشوف، بالذات ان هو بعد ما استبعد من قائمه كاس العالم. في كلام ان كامافينجا هيتباع. انا رايي كامافينجا جامد جدا. انا رايي هو يعني انا رايي ان كامافينجا يطلعوا اعاره، يطلعوا اعاره حتى سنه، يطلعوا سنه اعاره ياخد فيها يجيب البيك بتاعه ويرجع تاني يلعب في ريال مدريد. ده رايي الشخصي لو قرروا ان هم يطلعوه من النادي. لكن لو مش هيطلعوه طبعا حلو جدا، خليه موجود حتى لو بديل. لكن لو فكره ان هم هيطلعوه لازم يطلعوه، لا يطلع اعاره ما يطلعش بيع، لان كامافينجا لعيب جامد جدا. ولسه يا جدعان لعيبه صغيره جدا، كامافينجا او تشاوميني العيال دي لسه صغيره جدا. ابراهيم دياز لازم يمشي، كفايه كده عليه الصراحه من وجهه نظري، حتى لو كان قدم اخر ماتشات حلوه مع ريال مدريد. لا كفايه كده عليه، لازم يمشي. رايي الشخصي لازم ماستنتونو يطلع اعاره، لازم يطلع اعاره. ماستنتونو لعيب جامد جدا على فكره، بس هو متنشن وبتاع، ما بيلعبش كتير، ولما بينزل بيخبط وبتاع، فلازم يطلع اعاره. لعيب قوي جدا يطلع اعاره في فرق على فكره، في فرق كتيره ممكن تاخده على فكره، ممكن تشيلسي تخطفه،
ممكن فرق كتيره، فرق تقيله تخطف ماستنتونو ويلعب اساسي مرتاح في الفرق دي، فممكن تطلع ماستنتونو اعاره. بالنسبه لجونزالو المهاجم، توب التوب، لعيب جامد جدا، سترايكر بمعنى الجمله، لازم برضو كمان يطلع اعاره. طب ليه لازم يطلع اعاره؟ لان امبابي موجود. فكره ان امبابي موجود، جونزالو مش هياخد فرصته كتير، الا يعني لو ايه، اللي هو لو امبابي يعني حصل له اصابه وبتاع، فهي دي الحاجه الوحيده اللي يقدر فيها جونزالو ياخد فيها فرصته. امبابي مش بيتصاب كتير، فلازم جونزالو يطلع اعاره. اندريك، انا رايي اندريك يبقى موجود، ما يطلعش تاني اعاره ولا بيع، اندريك لازم يبقى موجود. اندريك عنده ميزه انه يقدر يلعب سترايكر، فممكن عادي ينزل بديل لمبابي، او يقدر يلعب رايت وينج بيلعب جناح يمين عادي ويخش يضم ويشوف بشماله، فده سهل قوي. فانا اللعيبه اللي تطلع اللي قلت لكم عليها، جونزالو يطلع اعاره، ابراهيم دياز يتباع، كامافينجا يطلع اعاره لو مش هيبقى موجود، آه، سيبايوس، لا اظن كفايه كده على سيبايوس، الحمد لله كفايه قوي كده. بالنسبه لي زي ما قلنا روديجر يتباع، الابا كفايه كده عليه، كارفاخال كفايه كده عليه، جارسيا خلاص كفايه كده عليه، مندي كفايه كده عليه، بجد كفايه كده علينا، انتوا قتلتونا والله العظيم قتلتوا كل الجماهير اللي بتشجع ريال مدريد، حتى المدريد، حتى الجماهير اللي ما بتشجعش ريال مدريد حتى شايفه النقط دي اللي احنا بنتكلم فيها، كل ده لازم يتغير. وطبعا كل الكلام اللي انا بقوله ده وجهه نظري الشخصيه، يعني مش اكتر من كده طبعا. انا متوقع ايه، متوقع ان ريال مدريد، متوقع ان مورينيو في الاخر ممكن يجي ما يعملش اي حاجه خالص، ممكن يطلع بس ما يجيبش، ممكن بقى يبدا يعتمد شويه على اللعيبه الناشئين، ودي مش حاجه وحشه، بس ما يعتمدش على الناشئين اكتر من كده، لسبب ان خلاص في سنتين عدوا، مش هنجرب اكتر من سنتين، خلاص ريال مدريد مش هتصبر اكتر من سنتين او على كده، لازم تشوف حل فوري. ممكن تحل فوري تجيب لها بطوله بطولتين بعد كده ترجع تاني تجرب الناشئين. فممكن يعني ممكن يجرب الناشئين مع وسط اللعيبه، بس انا رايي ان مورينيو مش هيعمل اي تدعيمات، متوقع بنسبه كبيره مش هيعمل اي تدعيمات. مورينيو هيعتمد على اللعيبه الموجوده، هيحاول يثبت شخصيته، هيحاول يثبت وجوده. احب اشوف رايكم انتوا ايه في الموضوع ده، كان رايي الشخصي، انا طولت عليكم بس ده يعني ايه، يعني ده الموضوع الجدل اللي كان بيدور حوالين ناس كتيره جدا، وناس كتيره كانت بتتكلم حتى من صحابي وبتاع، فحبيت اطلع اتكلم واوضح رايي الشخصي في الموضوع. اتمنى اكون بسطت الامور، اتمنى اكون وضحت لكم المشكله الاساسيه من ناحيه وجود لاعب زي رقم 8 اللي هو زي بروفايل توني كروز اللي مش موجود، اللي انا بدات اتكلم وقلت لكم ايه مميزات توني كروز ومحتاجين لعيبه ايه تشبه طريقه اللعب، وقلت لكم حلولها. اتمنى اكون ما طولتش عليكم، اتمنى يكون الفيديو كله عجبكم. احب اسمع عامه رايكم في الكومنتس، قولوا لي رايكم ايه، رايكم هل يا ترى مورينيو هتبقى اضافه قويه ولا مش هيبقى كويس لريال مدريد؟ رايكم الشخصي هل يا ترى ريال مدريد محتاجه تدعيمات؟ ولو محتاجه تدعيمات قولوا لي محتاجه تجيب لعيبه زي مين؟ ايه اللعيبه اللي في بالكم محتاجه تدعم اي خطوط، محتاجه تطلع لعيبه مين؟ مورينيو تفتكروا هينجح ولا لا؟ قولوا لي رايكم الشخصي. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تتابعونا على الانستجرام والتيك توك، عندنا بنقدم برضو محتوى لذيذ جدا برضو في الكوره وحاجات مختلفه والكلام ده. تابعونا هناك، هتلاقيني سايب لكم اللينك بتاعه في البايو، خشوا اعملوا فولو وجربوا وتعاملوا جوه، وهتلاقوا الدنيا جميله جدا ان شاء الله. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير. اشوفكم في فيديو جديد.